السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، لاباس عليكم؟ نبغيكم هذا الفيديو راه مهم، فيه معلومة مهمة اللي في خبارو يا سلام، اللي ما في خباروش راه ضروري. ما كاينش انسان يكون عارف كاع المعلومات. اللي عليا انا كنبلغ، بارطاجيو. اول حاجة بارطاجيو، ماشي على قبل انا باغي نتشهر ولا هذيك اللعيبة ديال ديروا j'aime ديروا like. المانيا، الغربه، الهجره، واش اخباركم هاد الايامات؟ راه التقياد دابا بدا من هاد شهر 6 اللي داز وغيسالي في شهر 1 ديال 2024. المانيا غادا تنظم كاس اوروبا في 2024 في الصيف الجاي، وطالبين متطوعين، des bénévoles. راه كانوا مشاو مغاربة في كاس العالم الاخير ديال قطر. اذا المتطوع غتخدم بالمجان، يعني ماشي غنخدموك بال salaire، ولكن راه رباحك انت هو المانيا غتمشي ليها بطبيعة الحال الا تقبلتي. يعني دابا هادي بحال القرعة نقولوا ديال الميريكان. الناس سمعوني مزيان، راه المانيا طالبه تقريبا واحد 16000 ديال البشر. هما عندهم الناس ديالهم ما كيبغوش يخدموا في شي بلايص، عندهم النسبة ديال الشيخوخة بزاف، ضروري محتاجين البشر ومن الدول العربية. راه التقياد كاين في lien، كتدخل l'UEFA، l'UEFA، فيفا، l'UEFA، كتدخل برنامج المتطوعين، كتكليكي وكتسجل المعلومات ديالك، كتعطيهم نمره التليفون، الايميل ديالك. راه نهار يقبلوك غيجاوبوك. ما باغي لا حرفه، ما باغيين منك لا لغه، واخا تكون زيزون، ومن ولد 18 عام حتى 60 عام، 50 عام، 40 عام، تكون واقف وكتعرفها تهضر بالاشارات ربما. علاش؟ شنو هي هاد الخدمة ديال المتطوع؟ هاد الخدمة ديال المتطوع الا عقلتو في كاس العالم ديال قطر كان واحد الشاب سمر باش تشهر، كان كيريح في واحد الكرسي بحال ديال التنس، داك الحكم اللي كيكون في الماتش ديال التنس، كرسي طويل فيه 4 متر، وكيعطيه واحد الليغا فيها شي 2 متر وكيخشى في يديه، وها هو ال terrain من هنا، ها هو ال terrain من هنا، let's go، let's go، هي مثلا، ولا go go، ولا left ولا right، على اليمين على اليسار. يعني راه هادشي ملي غتمشي تما غادي يلقنوك، مو عارفين واخا ما عندكش اللغة غتمشي تتعلموا. كيعطوك تقطع تيكيات، كتوقف في الباب ديال ال terrain، اللي دخل وعطاك ال ticket كدوز ليه l'appareil code-barres. كيعطيوك مساكن دوك الناس اللي عندهم اعاقه كتعاونهم، اللي داخل بشي كروسه كتحل ليه الباب كتزيدو وكتساعد على الزحام ما يكونش، كتنظم. ملي كتشوف واحد البلاصة بحال غادا تزاحم كتمشي انت تقول للناس بلاتي نتوما عافاكم. يعني رباحك هو المانيا، وغيعطوك الاقامة فيها 7 شهور. انا ماشي كنشجع الهجرة غير الشرعية، انك كنقول لك سير تما باش تحرق، دبر راسك. بغيتي تمشي ديك 7 شهور وترجع رباحك وتسالي المانيا بطبيعة الحال، شي قبلوك. اذا ما فيها باس الواحد ال dossier ديالو يدفعو زوين، واخا هما ما باغيين منك لا حرفه لا ديبلوم لا لغة لا حتى شي حاجه. انت الا عندك الفرونسي ولا l'anglais ولا الاسبانيوليه ولا شي ديبلوم ولا شي حرفه كتبوا. حنا كنتمناو اي واحد، كنتمناو كلشي يتقبل. غير هو بطبيعة الحال هما كيفاش غيعزلوك؟ بطبيعة الحال يحاولوا يعزلوك ربما على وجهك، واش انت دريه واش انت دري، واش عدد، واش باغيين هما العيالات اكثر من الرجاله. ربما تقدر تكون على قبل التبوكيصه ديالك، على قبل سيماهم على وجوههم. غيدير فيك ها غيلقاك عندك عاوتاني l'anglais شويه، غادي يعزلك على واحد ما عندوش l'anglais. واحد كاتب في ال dossier ما عندوش مع l'anglais، ربما الحظوظ ديالو قليله. هذا هو ال plan. بارطاجيو الخوت maximum. وهذا البرنامج ديال المتطوعين راه كيكون في بزاف ديال الدول، كينظموا بحال هكا التظاهرات، راه ديما كيكون، راه ديما الواحد يقلب.